طفلة عم تبكي. ايه ليه عم تبكي؟ خبري. الإمام الحسين مات. والله أنا كمان إن شاء الله هيك أعمل، بس حابة أروح على العراق. والله أنا بموت، والله بضل هيك أعمل بحالي يا ماما. بتحبيه كتير أنت؟ بحبه والله بحبه. شو بعمل لك إذا رحت على الضيعة وبلاه عم باخده معي، والله عم باخده من العراق. والله بحبه كتير، بشتاق له لما ما اكون هون، والله بشتاق له يا ماما. لمين؟ الإمام الحسين. والله ليش ما بيجي لعندي؟ إذا حلمته هيك بيصير يعمل هيك. والله حياة الله لما حلمت عملت هيك يا ماما. خبريني شو حلمتي فيه الإمام الحسين؟ شو حلمتي بمنامك؟ انت شفتيه بمنامك؟ خبريني المنام، يلا شاطرة انت. شو شفتي يا عمري؟ خبريني. طلع عندي على البيت. ايه احكي بدون ما تبكي يا ماما، عم بسمعك. يلا. إذا قلت لك كيف حلمته يا ماما بصير ابكي اكثر وصرخ. ما بيأثر، تقبريني احكي. هو بينبسط منك هلا، يلا احكي يا ماما. مين؟ الإمام الحسين بينبسط منك لانك عم تحكي المنام، مش انت عم تقولي شفتيه بمنامك؟ شو شفتي يا عمري؟ شفت انه ظل عندي على البيت وانا عبطته وبسته وهو عبطتيه وبستيه؟ ايه وهو قال وعبطني وبسني. ايه تقبريني، شو بعد؟ وقال لي انا بدي اموت وانا قلت له سلامتك وعبطته وبسته. أنا صرت ابكي قدامه وصرخ. ايه وشو قال لك بعدين؟ بعدين قال لي ليش انت هيك؟ ليش انت جيت؟ انا قلت له حابة احكي معك. أنا شو قصدي؟ طيب ما انا حبطته وبسته وهو كمان انبسط مني. بس هيك حلمت. حلو كتير منامك يا ماما بجن. طب ليش عم تبكي انت مثلي؟ عم ابكي لحالي، ليش عم تبكي مثلي يا ماما؟